السلام عليكم، تحية نضالية. معكم حكاية عثمان، سائق مهني سيارة أجرة من واحد بمدينة تطوان. كنحييكم، كنحيي جميع السائقين المهنيين لقطاع سيارات الأجرة على الصعيد الوطني. أنا نشرت واحد الفيديو شاركته معكم الإخوان ديالي، الله يجازيكم بخير. شاركته معكم يعني اليوميات العمل ديالنا، القيام بالصباح، كنصليو الفجر، كنتوكلوا على الله. المهم الامور كاملة تما، نقطة الانطلاق، الوصول ديالنا للمحطه، الساعة اللي كنتبدلوا. الحمد لله الاخوان، اليوم غنشارك معكم جوج المواضيع، وكنتمنى ما نديش من وقتكم بزاف حيتاش باش ما يوقعش الملل. وقبل كل شيء الاخوان، j'aime وال partage، الله يجازيكم بالخير، تعاونوا معنا باش نفعلوا هذه القناة، وال j'aime وال partage باش يتوصل لكم كل جديد ان شاء الله. وارا ما نحكيو، هي حكايته حكاية. هذا الموضوع ديال قطاع سيارات الاجرة عندنا هنا في تطوان حكايته حكاية، يعني غنبقاو نعملو ان شاء الله. نهار كاين واحد الموضوع ولا جوج، ونهار الحياة العمل اليومي ديال الخدمة، وان شاء الله مع سير الايام حنا ماشيين وكنتحسنوا. المهم شجعونا ب j'aime وال partage، هادشي اللي كنطلبوا منكم الاخوان، دلوا على الخير كفاعله. غنهضروا على جوج المواضيع. النقطة الاولى الاخوان هي السائق اللي ما كيحترمش السائقين، وخصوصا محيطات المحطة وحدا المحطة. هذا الموضوع مهم الاخوان. الموضوع الثاني هو التأطير ديال السائق. اغلبية السائقين الاخوان كيخدموا في الطاكسي وما عارفينش، ما عارف لا من رجلو لا من يدو، يعني هو كيقول له عقلو الطاكسي غاسوق جري وصل الناس نزل الناس، هذه هو الطاكسي. لا اخوتي، لا، الطاكسي عنده قواعد وعنده انضباط وعنده، كاين هيئة تابعين القطاع، كاين لجنات، كاين. المهم الاخوان التأطير، النقطة الاولى قلنا هو عدم الاحترام، وهذوك خصوصا البلطجيات. وانا ما كنعممش يا خوتي، وانا ما كنحسد حتى شي واحد، الله يسهل على كل واحد. انا كنتمناو بالعكس، انا ما كرهناش هذا القطاع يزيد للقدام كما خدمنا به، كنتمناو هاد الاخوان هادو يزيدوا به ان شاء الله. الامور كتسنى تتحسن ماشي تزيد اللورا. المهم النقطة الاولى الاخوان، باش ندخلوا في الموضوع طول وعرض. شراح ملح صلاة وداس، نتقلع على سلامتك الشريف، ما تقلع ما تسلم. اذا لعبتوا الكرة بصغركم في الجيل الثمانينات وديك الشيء، ها صلاة وداس، تقلع ما تسمع. الاخوان الموضوع اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم. قبيلتي انا كنت في المحطة التامسنه تجاه مارتي، يلاه دخلت، ها هو تما في الفيديو اللي صيفطتكم مع تقريبا 11:30 12 الا ربع الصباح. دخلت الرجعة ديالي من ديك المحطة في العشية، حضرت على واحد الموقف بعض الاخوان النقابيين، ناس عندها غيره على القطاع كتناضل، كنحييهم هذا الفيديو هذا كنحييهم، وحتى انا نقابي وكنمثل القطاع، والحمد لله المسؤولية دابا حنا سنين ما كنتباهاو بها ما كدا، الحمد لله كاين الاخوان اللي كيعرفونا. واحد السائق جايز بلا ما نسمي رقم المأذونيه ديالو باش ما نحرجوش، وعرفت حتى السمية ديالو، عرفنا حتى ال patron ديالو. جايز هز محدا المحطة، يعني النقطة الخروج ديال الطاكسي هز مع ال passage. بعض الاخوان كيكونوا حاطين الطاكسي ديالهم كيستناو النوبة، يعني واحد نص ساعة كيطلعوا للقهوة يجلسوا، كاين الواحد كيقضي الغرض ديالو. وقفوا على قالوا له زعما حشومه حشومه صاحبي، لا حنا كنهضروا نقطة الرد، يعني الرد الفعل ديال هذا السائق ماشي يطلب يقول لهم الاخوان انا كنستسمح منكم سمحوا لي، ما عارف رجع راسك كاع، ما عارف ترجع راسك دمدومه، عاد هبطتي تمشي تبقى 10 ولا طيحتي تمشي. قول لهم انا شكومبرو ما عارفش يا خوتي المحطة قانون المحطة، ناض داك تجبد عليهم اش كاين، هزهم صح هكذا. client كيلاحظ معاك اصاحبي، وانت كتقول سائق مهني وكتعمل هاد المعاملة هادي، وهادوك راه نقابات وكاين لجنة داخل المحطة وعندها قاعدة ديالها، عيديو لك النمرة يهبطوا نديرو الطاكسي ويقدموا لك شكاية، وربما يرجعوا يعملوا عليك عارضه، واذا تعرف شنو العارضة، واحد اي انسان نعملوا على عارضه واذا مضاو عليك غير 50 كثير غيتم سحب الرخصة ديالك، عاد تسحب نهائيا، عاد عند السيد الباشا وعاد تسحب لك، واخا تجيب طحطاحه ما عاد يرغبش عليك الشريف. الله يهديك. وانت ناس يمكن تهضر مع الناس بديك الطريقة حشومه كاع، حنا بقى بينا الحال. لا ماشي ضدك ولا ضد هاد الناس اللي كيخدموا هاد الخدمه، حنا بالعكس اصاحبي، حنا ما خصناش الناس يلاحظوا علينا. ال client يقول لك الطاكسي وانت معاك ال client، الزبائن راكبين وكتعمل ديك الخدمة هذيك. وهاد ال client اصاحبي راه كيفاش عادي تامن راسو معاك راكب؟ تخسر د الهضرة حشومه. الاخوة الله يجازيكم بالخير، راه هذا ماشي خدمه. الطاكسي خصو يكون بالعز، حنا هضرنا على هاد النقطة هادي، راه عزو يعزك. انت راكب في تاكسي في لاكريمه سايرة لوجه المدينه، يركب معاك سائح، يركب معاك اجنبي، يركب معاك خليجي، يركب معاك ولد البلاد passager، وحشومه صاحبي. الانسان يحترم محطه. والله يسهل عليك، عمل bricolage اخي عندك من هنا حتى الى بغيتي حتى نقرقارات، ماشي اذا فيك ما تضرب ال kilométrage. الاخوان حنا كنطلبوا من الاخوان اللي كيخدموا بديك الطريقة البلطجيه، الله يجازيكم بالخير، نتوما خوتنا والزملاء ديالنا والمهنيين بحالنا بحالكم، هذيك ماشي طريقه الاخوان، والله ما طريقه. هذيك الطريقة كتادي غير المهلكه. هذيك اليوم على غدرا الانسان كيترمج، وكاين الاخوان كيتقيو الله في هاد الناس بحال هادوك، يقول لك وحشومه دابا غا خلى ساعته لله. راه الهوده كدور اصاحبي في المحطات، كاين نقابات، كاين مسؤولين، كاين هادي. حاولوا الاخوان تعزوا شوية الخدمه، الله يجازيكم بالخير. الموضوع ندخلوا واحد شوية في واحد الموضوع، واخا هو ماشي الموضوع ديالنا، حيت كاين بعض الاخوان اليوم تلاقاوني واتصلوا بيا وصيفطوا لي في التعليقات، قالوا لي اخي عثمان خير لا شي اذا كنتي عادي تعمل شي موضوع اليوم، هضرنا غير واحد شوية على دوك صحاب تيتيت والضو، وقف على الان اخرى صاحبي كتوقف كيوقف عليه هو ما مشير لكش. هادي ماشي من خدمة هادي اصاحبي، واش دلل براسك كتبهدل راسك. انتينا ماشي بالتاكسي اصاحبي، راه كتسوى الملايين لا كريمة مولا عاطيها لك، واش خدمتيني اخر غا واقف كتكلاكسوني والضو ما نتباهلكش، كتوقف عليه كتقول له واش مارسين. وعملوا البوق في السطح، عملوا البوق في السطح، عملوا البوق في السطح، وعملوا بحال ديك التطريروز، دوروا اللي عنده الكويره، نتوما بداو دوروا في الحوام، ارا مارتين اللي طالع عند تطوان، ارا تطوان اللي هابط المارتين. انا الخدمة اخوتي، شنو هاد الخدمة اصاحبي؟ انت سائق مهني اصاحبي، انت سائق مهني. شنو سائق مهني؟ راه المستوى ديالك بحال موظف في الدولة، راه كتكلاسا من الوظيفة الرابعة في الدولة، عندك رخصه ثقة، انت هنا كتوقف على الناس واش طالعين. وكاين واحد يقول لك شي اخاي شي بحالك باش نطلع انا هود، واحد يقدر يزبل فيك، واحد يقدر يخسر معاك الهضرة، واحد الله يحسن له العون طلع له المشاكل ديالو، جيتينا تقول له راه صاحبي راه الحريفي والمهني، واخر كتشوفو كتحقو واش طالع ولا هابط ولا ما طالعش. الله يهديكم الاخوان، ماشي حتى لهاد الدرجة غادي نطيحو حنا، راه كنوليو حنا كاملين طاكسيستات كنعملو هاد الخدمة. حنا قلنا ماشي عيب، خدم ال bricolage، خدمو بالعقل، ضرب العامر. وعاد الاخوان قال لك هادوك اللي صحاب لي بلاصة جوج، كتطلع ببلاصه من مارتين حتى تطوان جوج، تقول لي لا ما جبرتي ما فيا ما نعاود الدورة. عطيني صاحبك كمل له اخاي، كمل له. حنا 3 4 بلايص كنا كنخدمو الليل، بلاصة 9 دراهم كنعطي 2 3 نصاحبي. علاش كنرجع رزقي على الله، ما تعرفش شنو كاين. انت خدام راه اللقطات خصك تجيب اللقطة مزيونه، وانت هابط بجوج طالع بجوج هابط 3 وانت محتوم عليك تجيب قده وقده، وتابعك المازوت والروسيطه، وخصك النهار ديالو كتخدم 12 ولا 13 ساعات، كتوصل واحد التوقيت 6 7 خصك تكون طلقتي. الله يا الاخوان ماشي هيدا، الله يجازيكم بالخير. وكنشكركم هذا الفيديو الاخوان، وشكرا جزيلا بزاف. والنقطة الأخيرة اللي عدينا غير واحد 2 ولا 3 دقائق هي التأطير الإخوان. ضروري السائقين اللي ما منخرطينش في المكاتب ينخرطوا الإخوان، غير نخرطوا باش تأطروا شوية تسمعوا، حيت النقابة تأسست باش شنو الدور ديال النقابة؟ هي تأطير السائق المهني، تأطرك، تأطير كتعرف يعني مستوى ديال الخدمة ديالك، مستوى ديال اللباس ديالك، مستوى ديال الهضرة ديالك، هذا هو التأطير. باش تكون طاكسي راه ما يمكنش تجيب واحد امي وتقول له اجي قري 50 ديال نعطيك استاذ. دوز واحد امي، انا كنعطيو غير مثل، دوز واحد امي ودخلو لشي قسم قول له عطية الجغرافيا، بدا لي السنة الاولى في الاعدادي، قري 7 ولا 8، قول له كيش عادي يكون. وهيدا خوتي راه ماشي يجي يخدم في الطاكسي، الطاكسي عنده قواعد وكاين شروط وكاين انضباط. الله يجازيكم بالخير. تاطروا شويه، التاطير مهم الاخوان. وعادي نهضروا عادي الموضوع التاطير، اعوذ بالله من قولي انا غنهضر عليه وعيطالب لي تقريبا نص ساعة ولا ساعة الا ربع، يعني غيكون موضوع غير على التاطير والنقط ديال التاطير وشنو التاطير، يعني باش نشرح لكم بالدارجة ديالنا شنو التاطير. وتحياتي للجميع وكنحييكم من هذا الفيديو، وتحية نضالية لجميع سائقي سيارات الاجرة على الصعيد الوطني. معكم حكاية عثمان من تطوان، السائق المهني سيارة الأجرة الصنف واحد. تحياتي الإخوان، السلام عليكم.